اللهم إني أعوذ بك يا رب زدت مكان فدجين من البخل جنان دوين مرة دوين ما تربي والسدور كتير نمانيس والسدور كتيجين وأعوذ بك يا رب زدت مكان فدجين من الجبن لوين مرة لوين ما تنحك أسدور كتير أكاسدور كتيجين وأعوذ بك زدت مكان فدجين أن أرد جنان أندي فموران سم مكان فدجين إلى أرذل العمر تطرع جلجل عمري دي فموران سم مكان فدجين وأعوذ بك أما زدت مكان فدجين من فتنة الدنيا فتنة الدنيا رقاني خيس بوئه ركتشو راي جودا يعني فتنة الدجال أما فتنة يعني نبانا نبي فتنة دنيا سن فتنة الدجال فتنة الدجال بانا جيبو وأعوذ بك أما زدت مكان فدجين من عذاب القبر بقرتي قبري غيسا نتركم الراجع فاشننتنا مكان فتن نبي ربي صلى الله عليه وسلم